بابا تعانق شجرة أخرى. سبحان الله رب العظيم كيف ملتفين حوالين بعض. طبعا في شجرتين في هاي المنطقة في مدغشقر بهذا الشكل، هاي واحدة منهم. شجرة هذا نوع الباباو اللي هو ال red، حتى ملاحظين. وهون في زي أصابع بيحكوا لنا. سبحان الله، يا شجرة عظيمة. ومن الحب ما أحيا، ليش نحكي قتل. يعطيكم العافية وكل أيامكم إن شاء الله حب وسعادة.